السلام عليكم خوتي، ابراهيم بسمي من مونتريال. Comme d'habitude خوتي، ندير لكم هذه la vidéo، نقول لكم جمعة مباركة ان شاء الله للجميع بالصحة والهناء والرفاهية ان شاء الله يا ربي. بلادنا ووليدات بلادنا كلهم بالصحة، وربي يحفظكم، وربي كما قالوا ربي يستركم من العدو، من هذوك الناس اللي راهم يحبوا يخربوا بلادنا. نوكل عليهم ربي ان شاء الله يا ربي. كل ما خلاوناش نعيشوا كيما الناس، كل يوم بال politique تاعهم. Donc يا خوتي، ربي يحفظكم ويحفظ الجميع ان شاء الله يا ربي. جمعة مباركة ان شاء الله، تهلاو في روحكم وطاعوا والديكم واتحدوا بيناتكم يد في اليد، نبنوا بلادنا الجزائر الزينة، بلادنا الجزائر الحبيبة، بلادنا الجزائر بلاد الشهداء. راني مع اخوكم ابراهيم من مونتريال، نسلم عليكم وان شاء الله يحفظ بلادنا و l'armée ديالها ورئيس ديالنا ان شاء الله يا ربي. اعطوا له فرصة، اعطوا له وقت، خلونا نخدموا بلادنا ان شاء الله يا ربي. هيا خوتي، السلام عليكم، نقول لكم جمعة مباركة إن شاء الله للجميع. السلام عليكم، bye خوتي.